هو انتوا فاكرين لما تتكلموا بالباطل هتخوفوني ولا ايه؟ لا انا اعمل واعمل واعمل، بس مش بعمله ليا، مش باسمي، ده مش باسمي، مفيش حاجة باسمي، ده باسم مصر. ما بنسمحش ابدا في مؤسسات الدوله كلها ان يكون في حد مش كويس ونستمر معانا. وبالمناسبه ممكن يبقى في حد مش كويس وده امر طبيعي، لكن اللي مش طبيعي ان احنا نقبله او نشجعه او نسكت عليه.